نضت مع الصباح من بعد ما غسلت وجهي وصليت صلاتي، صليت الصبح، رحت نطيب قهوتي. انا القهوة كون ما نطيبهاش في ال presse ما نشربهاش، c'est rare وين نطيبها في البريق ونشربها. المهم طيبت قهوتي، شوفوا بهدلت الفنجان تاعي. حطيت القهوة تاعي وحطيت الحبة تاع المدلوك تاعي اللي حميتها، قلشتها شويه، درت لها شوية الحسل، حسل الحر. راني ندير ريجيم، راني باين نقلع ال maximum السكر والحلوى وكاع. alors قلت ندير شوية حسل تاع الحر. مداري الحسل الحر ناكله direct هكا وحده، ولا نشرب مغرف زيت زيتون ولا كاس دافي تاع ماء وندير فيه شوية عسل تاع الحر. من بعد هودنا البحر، هودنا مستغانم للبحر، حوسنا شويه، درنا شوية الحمان كان. المهم رحنا مع الصباح، هذه راهي 12 ولا هكا 11 ولا مع الصباح. غير درنا شوية وعاودنا طلعنا، ما قعدناش بزاف، ما كناش دايرين باش نروحوا للبحر. من بعد كلينا la crème في الطريق، دهمنا الكريم، غير لقينا بزاف غاشي عنده، alors شرينا غير les pots كليناهم في الطريق. من بعد دخلت للدار، جيت نطيب les clovisses. هادي واحد هادو كيما les moules، هما سموهم les clovisses، بنان بزاف. درت sauce tomate عاديه، الثوم قليته في شوية زيت، طوماطيس تاع الحبة رابيتها، من بعد طوماطيس تاع القوطي، الملح الحرور، ديروا شوية كمون، ما بغيتيش ديري الكمون ما ديريش. انا درت غير شوية كمون، غير قزه، ما كترتش. المهم خليت la sauce تاعي تتجمر شويه، من بعد رميت les clovisses. les clovisses automatiquement ترموهم ينحلوا، هما وحدهم ينحلوا في المقله، غير طيبو ينحلوا. كليناهم كيما ال pistache، بنان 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 بزاف. غادي نولي ساعة ساعة نطلع البورو بور ولا هكا نلقط les clovisses. كاين déjà شاطئ في مستغانم سموه كلوفيس، بنين بزاف. انا كنت حاسبه غير coquillage يزوقوا به، كنت حاسبه غير les moules اللي ينتكلوا، mais هذا بنين بزاف وفيه بزاف les vitamines. درت عليه recherche في جوجل، لقيت فيه بزاف les vitamines وحلو حلو حلو. المهم خليت la sauce تتجمر شويه، درت غير شوية كمون، شفتو شحال درت. تبغي ما ديريش الكمون ما ديريش، هو بروحه يجي بنين بلا والو. فطرنا به هاكا شوية خبز الصباح حميتها في الكوشة، افطرنا شبعنا. خلوها la sauce خلوها تتجمر حتى تتجمر باش يجيكم ابنين. ها ولا الطبق تاعنا. اللي عجبكم الطبق وعجبتكم الوصفة ما تنسوش تسيوه. وهادو تلقوه في الشواطئ اللي ما يكونش فيها الحركة بزاف، تلقوه بزاف في الربيع، في الدخلة تاع الصيف، الشواطئ اللي ما يكونش فيها الحركة بزاف تلقوه، ولا الشواطئ اللي فيها الحجرة تلقوه كيما عين فراني. هادوك الشواطئ اللي يروحوا لهم بالبوطي تلقوه بزاف هادو les clovisses. من بعد ما كليتهم نقيتهم، شوفوا نقيتهم غاية، قلعوا لهم ديك اللحم البقايا باش ما يطلق لكمش الريحة. المهم نقيتهم غاية، غسلتهم وزوقتهم في les pots تاع الورد، جاو vraiment روعه، جاو ديكور شباب. كليت وما قصت الببوش، زوقت به، درت به اشغال يدويه، اعاده التدوير. ان شاء الله يعجبكم الفيديو، اللي عجبكم الفيديو ما تنسوش تدعموني. هذا ما كان، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. احبكم في الله والسلام.